هو كل وحدة من عندنا شكل بالأعراس والمعازيم، كل وحدة عندها style. ما تنسون تكتبون أي وحدة انتو بالأعراس. يلا خلينا نشوف أول وحدة. wow، اللون يجنن، ماروني، والقصة جدا كلاسيك. نعم، حبيته. ثاني واحد، اللون شوية قوي، يعني ممكن إلي، بس القصة حلوة، ما بيها شي، هو مو wow. شنو رأيكم؟ wow. ثالث واحد، اللون فوشة يخبل، القصة خصوصا قصة الصدر وال back حبيتها. رابع واحد، جدا simple، يعني عادي، مو فد شي مهم، ما حبيته. أوه، وال orange شوية هم لونه قوي علي، بس ممكن اكو اشخاص يحبوه، اني ما حبيته. وهذا القصة، نعم، ايوه، شنو رأيكم؟